حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. بغينا حقنا في الصحة وفي التعليم، وبغينا العيش الكريم، وبغينا حقنا في الشغل، وبغينا حقنا في الشغل وفي العيش الكريم وفي الطبيب. كنمشيو للطبيب ما كيديهاش فينا، ما كيتسوقناش الطبيب. كتمشيو عندو كيقول لك واش عندك AMO، كدير كتوري له AMO كيعطيك شهرين 6 شهور حتى نعم. انا بكوني كشخص مغربي مشيت عند الطبيب ديالي كيعطيني الموعد على عام. مشيت عندو قال لك عندك الموعد على عام، وبزاف بغيتي شي صافي. ماشي ظلم هذا، ماشي ظلم، ظلم حيت ما عندناش الصحة وما عندناش التعليم وما عندناش العيش الكريم والشغل ما كاينش. راه كلشي عاطل، كلشي عاطل وكلشي مسكين ما عندوش. كاين الناس اللي ما عندها حتى ما تتعشى. حرية وعدالة اجتماعية. بغينا حقنا في الشغل وفي العيش الكريم وفي الطبيب، طبيب، طبيب، طبيب. شحال من واحد هنا في هذه المدينة الجميلة، مدينة تطوان سانية الرمل، راه ما كيخدموش، ما كيخدموش. عطيتي شي حاجة يسبقوك، ما عطيتي شي سير بحالك نعس. كنتمنى message يوصل. السلام عليكم.